اهلا وسهلا الغزالة ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، مرحبا الف مرحبا. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على القلوب ديالكم كيف ما العادة الغزالات. اليوم ان شاء الله خرجت وليداتي، انا وماما وصاحبتي، خرجت وليداتي. ماما الله يخليك ليا، قولي امين. سمعتنا الغزالات ديالي. كيف ما قلت لكم البارح، حتى ندير لكم فيديو باش نقول لكم علاش غبت عليكم هاد الغيبة طويلة على اليوتيوب. غبت عليكم vraiment غيبه طويلة ديال شهر ونص باش انا ما بقيت حتى شي فيديو، vraiment حيت كنت مريضه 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 بزاف بزاف، وانا بقيت بغيت نبقى نطلع كل فيديو نقول لكم علاش غبت حيت كنت مريضه. وهذه فما نبدا نغيب عليكم عرفوني مريضه، فما نبدا نغيب عليكم عرفوني مريضه، حيت vraiment تنطيح واحد الطيحه راه ما يمكنش، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم هذا الفيديو ما بغيتش نعطيكم السلبيات، بغيت نعطيكم الايجابيات، كله ضحك وكله نشاط. صافي بارطاجيت معكم الغدا ديالي انا وماما وولادي وصاحبتي. صافي دابا غادي نبارطاجي معكم الخريجه ديالنا. OK الغزالات ديالي، المهم انا علمتكم فيما نغبر عليكم عرفوني راني مريضه. OK ماما، شي كلمة لصحاباتي. كنسلم على جميع البنيات والوليدات والاخوان والاخوات، الله يحفظهم والله يخليهم لينا. امين يا ربي. راه جابتنا الماكدو، قتلتنا بالبرد بنياتي. عرفتي شوية كاين البرد، وبنيتها الصغيرة جايبه واحد الكسيوه معريه في الظهر، وهذيك كسيوه الصيفية ديال بصح بحال البلاصة تقولي شهر 8. حيت اختي راه الصهد، راه الموت ديال الصهد، وحق الله الموت ديال الصهد. لا ديك المرا دارت شي مشكل، غنقاد في المونتاج. درتي يا اختي، درتي درتي وغتباني. المهم الكبده ديالي، خليكم معايا. ها الغدا ديالنا جا، بصحتنا وراحتنا. اجا ايناس عندك. انتم الغزالات ديالي، خرجت على برا، كاينه الشمس بزاف، خرجتكم باش تشوفوا المناظر الغزالة غزاله هنا ديال عين دياب. بالنسبة للناس اللي ما كاينينش في كازا ومتتبعين ديالي اللي ما كاينينش في كازا، هذا راه عين دياب، هاد ماكدو كاين في عين دياب. سمعتوني الغزالة ديالي؟ بالنسبة للمتتبعين ديالي اللي ما كاينينش في كازا، هاد ماكدو راه كاين في عين دياب. Vraiment غزال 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 بزاف. كما تنقنط انا وليداتي وماما تنجيو ليه. كاين واحد هنا في عين دياب، وكاين واحد في la corniche لتحت شوية قريب لنا من المدينه، ومن هنا لداري قريب ليا انا. هذا من تنكون في المدينة في دارنا تيكون قريب ليا ديال la corniche، ومن تنكون في داري تيكون قريب ليا هذا. فهمتوني الغزالات؟ المهم غنمشي دابا ندخل دابا نتبقى مباركة شوية مع صاحبتي وماما ونعاود نرجع لكم. OK الغزالات، باقي جوج سوايع الماتش مازال. البدا ديالي، ها هي صاحبتي ساره، حتى هي عندها قناة في اليوتيوب دايرة فيها ساره شنو كوريوسو، دايرة فيها ساره كوريوسو. كنتمنى من المتتبعين ديالي الغزالين يدخلوا عندها القناة ديالها، vraiment القناة ما عندها محتوى غزال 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 زوين. دخلوا عندها ودعموها وديروا لها abonner و like و commentaire وداك الشيء اللي تيدار في اليوتيوب. صافي الغزالات. داكشي الاخر. داكشي الاخر هو ال abonner و les likes و les commentaires. OK الغزالات ديالي، بغيت ندور لكم ماما ولكن تنخاف عليها يا اختي، تنخاف عليها حيت ما بغيتش نبينها في اليوتيوب. انا ملكه الجمال. انت راه الحب ديالي، قال لك ملكه الجمال، انت راكي ماشي ملكه الجمال، انت راه شي حاجة فوق من ملكه الجمال، من ملكه الجمال احسن منك، انت راكي الحب انت. والله ما كرهت ندور لكم الكاميرا وتشوفوا الجمال ديال الحب ديالي. بغيت ندور لكم الكاميرا تشوفوا جوجو عرفتي عريانه. والله ما كانت، حيت جاتني باقا صغيرة وانا ما قدرتش نبينها في اليوتيوب، داكشي علاش. والحب ديالي ديال ماما تاهي ما قدرتش ندور، ما قدرتش ندور التليفون، وحق الله تنخاف عليها، تنخاف على ماما بزاف بزاف، وحق الله ما كرهتش ندورها ليكم وتشوفوها، ولكن vraiment ما نقدرش. ما عرفتش بنتي وقيله في الفيديو اللي قبل، بنتي شوية غتبان لكم شوية في الفيديو اللي قبل، في الفيديو اللي قبل تبان لكم شوية ماما، ما ندورش لها التليفون. هنا كنكومونديو على les glaces، وانا بغيت من ال glace ديال McFlurry ديال Oreo، وانا وصاحبتي وماما بغينا McFlurry ديال Oreo، mais امير وايناس بغاو McFlurry ديال M&M's. ديالي شوفوا اميره شنو دار. هانتوما دورت لكم الكاميرا باش تشوفوا كاع التونيات. هذا التوني ديالو، التوني ديال امير، وهادو التونيات ديال باباه، التوني ديال جبران capitaine ديال الوداد، حسوني هذاك التوني الصغير ديال امير. المهم كاع التونيات ديال باباه جبدهم. فيما تيبدا في اي ماتش، فيما ماتش ديال الوداد كتكون لعبه مع اي فريق، كيجبدهم وكيسرحهم هنا. تيموت على شي حاجة سميتها الوداد، تيحماق. هادو هما الميداليات اللي كانوا ربحوا ديك العام. تيحماق على الوداد، تيحماق عليها، وديما وداد. غتقولوا لي علاش حيدت السدادر البنات؟ حيدت السدادر، العود ديال السدادر حيدته على قبل جوهره، كتطلع ليا في الفوق، كتطلع ليا الفوق السدادر وكتبغي طيح ليا. صافي وانا نحيدهم، درتهم في البيت، عندي واحد البيت غير خاوي درتهم فيهم تما، حطيتهم تبدا تكبر شوية ان شاء الله تقدر تبرك وما تبقاش تطيح ليا منهم، ديك الساعة نعاود نردهم. هذا هو جهدي على جوهره وصافي. يلا دخلنا للدار، دخلت مع الماتش direct. دابا مازال 0-0، باقي كاع ما ربحات الوداد، باقي ما حتى شي فريق ما سجل الهدف ديالو. mais كنتمنى ان شاء الله بحول الله، كنبغي يا ربي يا ربي يا ربي، بغيت ان شاء الله بحول الله تربح الوداد البيضاوي يا ربي، حيت اختي ديما وداد، ديما وداد. نتمنى ان شاء الله تكون مربوحه يا ربي. ايناس، امير، شو خليني باش تسمع الصوت ديالي، يا غير شوية هضر. يا ربي يا ربي يا ربي تسمع، يا ربي يا سيدي ربي حنين تربح الوداد ان شاء الله بحول الله يا ربي. بغيت تربح وحق الله، حيت vraiment فاش خسرات مع الاهلي بقى فيه الحال، mais ماشي مشكل، ديما وداد، ديما حمراء. اللي ودادي خلى لي في commentaire، خليو لي اللي وداديين المتتبعين ديالي ووداديين، خليو لي في commentaire ديما وداد. OK غزالات، سمحوا لي عندي appel. chérie انتي زوينة، كي فنه انتي، كي غزاله انتي، كي فنه. سمعتوها قالت لي انا فنه. خالده غزاله، تقولوا لي نقطع شعري ولا لا؟ هكا وجدت لكم واحد الوصفات غترحموا ليا والدي عليهم، واحد الوصفات لتبييض الوجه غزالين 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 بزاف حق الله. ان شاء الله بحول الله غادي نبارطاجي معكم كل نهار وصفه، وانتم ما عليكم الا تجربوا الوصفات وتردوا عليا الاخبار. OK الغزالات، دابا انا غادي نتفرج في الماتش، من غادي نكمل الماتش غادي نعاود نقول لكم شكون اللي ربح، واش الوداد او لا اكادير. فرقه من هذيك الفرقة شنو ديال اكادير، حسنيه اكادير. OK ونعاود نرجع لكم. OK الغزالات ديالي، حيت دابا ملي تنبغي نتفرج بواحد العصاب، ما بغيتكمش تشوفوني وانا معصبه، فهمتوني؟ تنتفرج مالك سيري ماتش صافي. d'accord يا جماعه، يلا الغزالات ديالي، من غادي يسالي الماتش بقات ما بلاتي، بقات ما بالمسالش، انا غادي نتفرج من بعد غادي نقول لكم شكون اللي ربح. OK الغزالات ديالي، المهم على فكرة اليوم داز نهار غزال غزال غزال، ما شاركتش معكم نهاري كامل كاع ما شاركتش معكم، راكم عارفين خاصني نبدل التليفون ديالي باش نبقى ندير لكم فيديوهات طوال، فهمتوني؟ نبدل التليفون ديالي وانا معاكم. OK نبقى كل نهار فيديو فيديو ان شاء الله، مابقاش نقول اختي ان شاء الله، كما تنقول لكم تبقى اللح. ياك ايناس اش ندير؟ ايناس اش ندير؟ انت ايناس تقولي لي ماما، فيما تقولي لهم غادي دابا رجعت لكم ولا بعد هاد الغيبة غادي نقلح لكم كل فيديو، كل نهار فيديو، كتمرض يا ماما، كطيحي لنا KO في الدار كتمرض. دابا صافي ما نبقاش نقولها لكم، غنبقى كل نهار لكم فيديو، ما نبقاش نقول. صافي الغزالات، ما نبقاش نقولها. المهم انا راه كنت نغلف لكم فيديو، غير ما نبقاش نقولها، نتوما فهمتوني. دابا انا راه قلتها، دابا راه قلتها لكم وبارك عليكم، ما نبقاش نقولها. التسطيع كيفاش دايره؟ هذه علامة التسطيع هذه، والله الا علامة التسطيع. مات شوية داير، شوية صعيب، شويه. واو، حبسها حبسها. المهم غنحط التليفون يتشارجا وغادي نكمل. نحط التليفون ديالي، لا ما دق حتى شي واحد. غنحط التليفون يتشارجا وغنكمل الماتش. من بعد الماتش غادي نعاود نرجع لكم. OK الغزالات ديالي، مرحبا بكم كاملين. الماتش سالا بالتعادل، سالا الماتش ب match nul. معليش، ماشي مشكل. المهم روح رياضيه، ديما وداد. هادشي اللي تيهم في الماتش، المهم هو ديما وداد وروح رياضيه. انا ما تنفهمش بزاف في الماتش عشان تنعرف الوداد والمغرب فقط، صافي، هادشي اللي تنعرف. ما تنفهمش انا بزاف في الماتشات، والله ما تنفهم فيهم. زعما باش تقول لي coup franc ولا هادي كيفهمني امين ولدي ولا تيفهمني، اولا فاش كنكون في الدار تيفهمني خويا، يفهموني خوتي، اولا فاش يكون راجلي ماشي في الخدمة وتنكون كنتفرجوا هكا في شي match ensemble تيفسر ليا ها اللي شنو داروا، ها الخطا اللي داروا، ها اللي، فهمتيني اش بغيت نقول لكم؟ المهم هو انا تنعرف اختي المغرب، المنتخب المغربي، وكنعرف ديما وداد. هادشي اللي تنعرف، ديما مغرب وديما وداد ومدريد. حتى مدريد كتعجبني، الفرقة ديال مدريد هي كتعجبني. حتى الرجاء، ماشي ضد الرجاء، بالعكس، كل واحد وكيفاش الفرق اللي تيعجب. انا عندي خويا راجاوي وخويا ودادي، mais انا وداديه، وكل واحد وشنو يشجع، فهمتيني؟ يعني ماشي غادي نقول كلشي خاصو يكون ودادي اولا كلشي خاصو يكون رجاوي. كل واحد الفرقة شنو كيبغي، فهمتيني؟ انا تنعرف اختي ديما حمراء. ناري، خويا الصغير غادي يتفرج في هذا الماتش. المهم هو ديما حمراء. حتى الرجاء ما خايباش، انا ما نقولش لكم ديما حمراء الرجاء راه خايبه، لا اختي، حتى الرجاء راه فرقه زوينة وداك الشيء، ولكن عندها المشجعين ديالها كيف ما الوداد عندها المشجعين ديالها، كذلك حتى الرجاء عندها المشجعين ديالها. غير انا عفاف بيلانوفا ديما وداد اختي. المهم تنبغي نضحك معكم الغزالات ديالي، تنبغي نضحك معكم، تنبغي نقول لكم ان شاء الله بحول الله انتظروني في كل فيديو ان شاء الله. خلات ايناس بنتي كيف ما قلت لكم قبيله: ماما ما تبقايش تقولي لهم تسناوني، دابا انا كنت مريضه وهادي ودابا صحيت وكل نهار غندير لكم فيديو. ماما راه ملي تقوليها كتعاودي تمرضي عاوتاني، صافي ما تبقايش تقوليها ماما. تتبقى تشد فيه، وحق الله باش نقول لكم تسناوني غدا. المهم حق الله انا تنحاول، قسما بالله تنبغي ندير لكم كل نهار فيديو، ولكن انا الصحة ديالي ما تساعدنيش، وحق الله ما تنبغيش نبقى نتشكى ونبقى نقول لكم صحتي وهالي شنو عندي والمرض اللي عندي واللي كاين وهادي، ما تنبغيش نبقى نتشكى عليكم. تنبغي نعطيكم، ملي نبغي ندير لكم فيديو كنبغي نعطيكم الايجابي ماشي السلبي، فهمتيني؟ حيت كون كنت كنبغي نعطيكم السلبي فاش كنت مريضه غنبقى ندير لكم كل نهار فيديو، كل نهار شنو قال لي الطبيب، كل نهار شنو عندي، كل نهار الدواء شنو خديت، شنو هادي. ولكن انا صافي ما بغيتش ندير لكم السلبي، ايجابي من الاحسن. OK الغزالات ديالي، حيت الناس كلها مرض وكل شيء ربي اللي عالم به وكل شيء، mais تنبغيو من تنشوفوا شي حاجة ايجابية تنفرحوا automatiquement داكشي تنتي كيكون عندك ايجابي. فهمتوني اش بغيت نقول لكم الغزالات؟ المهم تسناوني ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله. غنبقى نقول لكم اش غندير، مابقاش نقول، يمكنش ما نقولش لكم تسناني فيديو جديد. الحمد لله ربي كبير، تعرفين ندير لكم عاوتاني غدا بصح نيت فيديو نلوحو لكم. ما تعرفوا بصح نيت نقلح لكم انا كل نهار فيديو. تعرفوا ربي كبير، طلبوا لي غير بالشفاء. احسن حاجة غتقولوا لي: يا عفاف الله يشافيك يا ربي. هادشي اللي بغيتو، حق الله الشفاء، ونبقى ان شاء الله صحيحه لوليداتي ونربي وليداتي بليدي. هادشي اللي تنتمنى، وحق الله هادشي اللي تنتمنى. بغيت غير الصحيحة ديالي ونبقى صحيحه لوليداتي ونربي وليداتي بليدي فقط، هادشي اللي كنتمنى. ضرتني ليدي، ما درتش التليفون في ال réglage، ضرتني ليدي. المهم غزاله ديالي، ما نطولش عليكم في هذا الفيديو هذا. bisous لكم كاملين الغزالات، bisous لكم كاملين. وما تبخلونيش ب les likes ديالكم وب les commentaires ديالكم، واللي يلا كيشوف la vidéo ديالي وكيشوف القناة ديالي، احبيبه ديالي، ديري ليا abonner وبلا جات على خاطرك، يعني فضلا منك ليس امرا، وخلي لي commentaire زوين bien sûr اللي عجبك الفيديو وعجبتك القناة ديالي، باش تزيدوا تشجعوني اكثر ونقلوح لكم vraiment كل نهار فيديو، واخا تكون ما عرفت شنو عندي وشنو ما عرفتش فين واصل فيا داك الماء، يعني نكون. ما عرفت شنو عندي، نلوح لكم فيديو. صافي، OK الغزالات ديالي، ودعيو معايا بالشفاء. اهم حاجة دعيو معايا بالشفاء، وانا كنبغي يا ربي يا ربي تشافي جميع المسلمين. الله يشافي جميع المسلمين يا ربي. الشفاء هي كل شيء، وحق الله الغزالات. الشيء اللي عنده صحيحته، وحق الله اللي عنده صحيحته راه عنده كل شيء. وحق الله راه الصحة هي كل شيء. الصحة هي اللي كتجيب المال، الصحة هي اللي كتجيب اي حاجه. الا ما كانتش الصحة ما كاين والو. واخا يكون عندك الفلوس، يكون عندك مال الدنيا كلها، ما عندك صحتك ما عندك والو. وحق الله الغزالات، هذا موضوع اخر خاصنا نهضروا عليه. المهم الغزالات ديالي، ما نطولش عليكم، bisous لكم كاملين.